مثلا مازال مساء الخير في الاول مرحبا يسون غير نوفاكين وبساكين بالدماء قريب توسان نورمال اولي يختار ويقوى في وحريش التجاره ديال تموتنا في السلعه في صور ديال لما وكادي قلنا فوس ندوره او كاد كيفان فوس ندوره دي نوفاكين بالدماء المسلاي غافين ومنقار يعني افري ديد تاع السلعه سكمين ادفغ اروين سيدي سوفون اما ثاوض غاروين يتحواجن ذوك خميس ذين ومنقار نسميها كالمنظومات التوزيع نسميها سيركي ديستريبيسيون ذوك حريشه كاين تجاره اي غار اشتكين مدن اي غار لاني صور دين برا بحريشه كيم اي غار سي الوقت غار وايضنين تنفقادني سوفر ذي السوق سوفر حوايجنا ما سوفر بوتشينا ذا النظام سيمسالك هيك ارن مسلاي انظار دلن وورن ني نوفاكي بوساكيم صرفا حدا مقران استرح ذا السنين قاون نرحل الحرمه عدن دارغورنا غيا كان يجي هينو تازلمات البروفيسور ابراهيم كندوزي نتا ذا السلماذ تموسني نتلامسا ذي سداوي ثمود مع مني تيزيوزو مرحبا سي زول لا فراون ثلميتي ميدوسير ثلميت يعطيك الصحة والجي انو تايفوست ولا نتا عدد غورنا شحال برد نوفاكي الدكتور محمد عشير نتا ولا نتا داس الماد ذي تموسني نت ذمسا ذي تسداوت مول معرفة تيزيوزو مرحبا سي الله يسلمك صحيتي العرضية يا نوردين تنمية مرحبا يسون ونسالم هكا نساعدي له قاسي كرزن يدون ونفهم اين فين سدوم التجاره يتمورثنا اي ديلان ذو ماشي كراق اسيلين غرزداف دي تزوارا انا راح كان نسقسي يميدي سلماد تموسني عن تلامسا هذه السداوي تغرد مسلاين وقبل ما نعدى الحاله دي تمورثنا نولي ذا شو منقرا البروفيسور كندوزي باش هما نقرا لو سيركي ديستريبيوسيون هكا منظومات التوزيع يعني ثمو سنين تساكما كان يكون ودي سداوي اين المدن الول وقبل ما دنوغا الحاله تمورثنا دوا مثل ستيفيتس الحاله كي التجاره اللي تمورثنا السيركي ديستريبيوسيون تاع ذافريد هذا حتى ذاك يسوفر سوا فرانسي فلاحت سوا فرانسي لوزينات يوكلنا هذا وظن على الكونسوماتور فينال هذا وظن ثواشولين لا كونسوماسيون فينال لا لي زانترميديير يسوفر مثلا سي لوزين لا لي زانترميديير سي دي غروسيست سي دي دومي غروسيست اكو لي ديتايون اي كوميرسين يخدم الكوميرس دو ديتاي دونك وك لي زانترميديير كي كوميرسون غروسيست دومي غروسيست قالنا سي لو سيركوي ديستريبيسيون خاطر ثاك بانيث تخدم يسوفر زنوزو اونغرو يويض انت تصنع لاندستري نعرف فلاح انت يخدم كاليس مي دي فوا ماشي انت يزنوزون دي السوق الجمله سي دي انترميديير ساعة لي مويان وصاوض ساعة لي مويان ستوكاج ساعة لي مويان لا مان دوفر يوكن نروح نسي الولاية صايد دونك وكل الشغل قالنا سين السيركوي ديستريبيسيون إذا تدام سال الجزائر لا ديستريبيسيون ضاغف ذا مقران خاطر لان السيركوي اوفيسيال الحوس سلكواض التجاره رجيت كوميرس افريد اونسي يسون ايدونتيفي دولا ساعه ثموري دينا ساعه ثموري سوغ لادمينستراسيون فيسكال باغ اكزومبل لانويه خدمن دي لانفورمال وصانع الكواغا مي لان ديال السيركوي يسون دون السيركوي يفرا اغفلي قلان ذواقي les conséquences ديال السوام دي فوا السوام تالين تصوبون دي فوا دي لا كونتيتي تيلين ستوكاج ولا يخوص تي لا بينوري دوك لي بروبليم هاكي سي لي لا ديستريبيسيون تلميذ هادشي دكتور محمد عشير في البروفيسور كندوزي يمكن نزمر نستفهم افريدا كاين ما نزمر نسمي السلايكي ما لا يصحى السلايكي غير مرد دفاع وسفر اما سي لوزين اما سي الفيرما عند النظام وكنا ادي عوض سي خامن اروي كذا يحوج اشتكي نوردين كدنا السلسله
c'est une chaîne de valeur. السلسلة عندها ثلاث القيمة ديس sur le plan économique, c'est-à-dire خاطر ما تفضل السلسلة يعني هاد كوماسيون ديال لوزين غادي يخلق السلعة غادي يخلق شوفير ألما غادي يعدي par plusieurs étapes, c'est-à-dire c'est des intermédiaires l'un ou ذي تلماست يكتاون الفايدة في لا ديستريبيسيون يفسن النظام انت هذه الحق لما الكونسوماتور فينال دونك انشتاقا كنت السلسلة هي السلسلة يجي غير ندير سون شان دو فالور كل ثما غادي يكشمن كوم انترميديار السلسلة يجي إلا قد هو الفايدة ينس كل ذي ثما يكشمن ذا الماس السلسلة يجي إلا قد يسوي لي مويان ينس هذه لي مويان هومان ماتيريال لوجيستيك اتسيتيرا دايما ثورا السلسلة اللي تموتنا لا ديستريبيسيون عاد نفهم كاثنا في مثل درض يعني قوال تزورينك يعني التجارة يجينا غثاثا مساغي فغن برا القانون يثموثنا ما ننظر بلي أزال 50% لو بي بي خلق الغلان غادي يثموثنا ذوين يفغن برا القانون يعني مقارن ليكونومي انفورميل المارشي نوار كيس نقال دونك المارشي نوار يجي البروبليم خاص يسعى السلسلين سولا نتسا غامكي يلحو يسعى لا لوجيك انسان كي يلحو ولكن إلي شاق لا ريغولاسيون دو ليتا يعني عمي كي نزمر يعني انا راقب يفاق فوس الدوله يفاق وراقب الدوله اذا كي يقوار الدوله يعني تسير نهار تراقب السوام يسوفر نهار تراقب لا كاليتي سانيتير يسوفر نهار تراقب لوريجيناليتي يسوفر دونك دايما ايوا كاين التجاره في ثمورث المنظومة التجارية هكذا مثلا من منظومة التوزيع c'est-à-dire لو سيستيم دو ديستريبيسيون لورغانيزاسيون دو ديستريبيسيون هو كان هذه هي ايوا كاين الدولة غتسيوض غتراقب لي برين غتراقب غتزرى شو لي ستوكي ساعة غتزرى شو لا برودكسيون لوكال ساعة c'est-à-dire لوفر لوكال بارابور لوين تامبورتي شحال يخصنا شحال يقلق دامبورتي شحال يقلان اوسي ميم اون تيرم دو غاسبياج شحال وصلنا غادي يقلان يكرا لي برودوي دونك يلاق اكو لو سيستيم ديستريبيسيون كاين لورغانيزاسيون دو ديستريبيسيون هاتيلي فورميل يعني هاتيلي تراقب ما يعني سقومين دوله سي لي انستيتيوشن دو ليتا دونك ولا نقول لو سيستيم ديستريبيسيون il est dans cette partie informelle. Même quand il est formel, c'est-à-dire il est déclaré, il a la facture, etc. Et qu'il dit, يعني يورد النظام يكشمن على ديستريبيسيون خاطر ثورا من ولا في مورا يتقدم من ذي دونيث ما انا في بلي هي لا ستابيليتي راه لي بري il y a un contrôle de la qualité il y a une gestion des stocks ولاش لي بونيري c'est-à-dire ماشي غتذكر الصباح تاخذ ولاش الزيتنا ولاش ورنا ولاش السكوارنا ولاش يسوفر الماكله من البطاطا ايتترا اين باسكو لا شين كي سلسله كي لا ديستريبيسيون كوماسي دي لوزين ديال البور ماذا قال سي ان برودوي امبورتي الما الكونسوماتور فينال وتعدايد سورتو سواني ميقارن يعني لا غروند ديستريبيسيون خاطر باش يعني تكونترولير لا ديستريبيسيون دي برودوي سور المارشي الا كتعدي لا غروند ديستريبيسيون لا غروند ديستريبيسيون تيكوبانين في مقرانين يتخصصن يشغلاكيا سون دي بلاتفورم لوجيستيك لي بلاتفورم لوجيستيك كيوم بعد تاخذ ساعات دي ديستريبيوتور اكسكلوزيف تاخذ خدم من الوزينات تاخذ ساعات دي غروسيست وما الحونه كاين لي بير مارشي لي سوبر مارشي ما تحنوت لي تدار مفتوح هذه الحونه كاين اشتكاك يعني كلشي قنا روايه les chaînes de Faroua aussi en termes de transport donc ذا يثموت لنا ولاش يعني عطاس الشغل en termes d'organisation de la distribution c'est-à-dire منظومة التوزيع تخص مليح خاطر شو هذا كان يعني التاريخ شويه منوال رمزو يا يو ان كاسور اسمح لي شوفوا في تكتيليك وقبل ما ندوي على الجزائر خاطر سنجمبو حاجه شم قرا دي نوفا فغا انوي دي ثموسنيه كاين التجاره الرزاق نضم سادي ثمورا الجناس انوالي ما الا سقسي ما شيني انا بروفيسور قندوزي ما لا لي موديل
هادني ما ديال المثل دي ثمورتاكي لا دي ثمورتاكي ولا شو قولنا بروفيسور قندوزا ما كان دينا دكتور عشير باللي عطاس يفسني ديالني منسن يرمد فانس راني نعصفرني ما يبوضر وني تحواجن اذا درا لانت ثموراكي عندها هادني خنوي صار ثلمسه هادني المود على يلها وكين يخص ناغ يضرا سمي السلسله كفايت نسمسير ثورة ذاك يرا قاتيرين يرا قاتيري غزيفت يرا قاتسن السوزير امشي يرا قاتيري يعني وقبل ما نوض الحاله تموتنا لي سيركوي ديستريبيسيون لنسين على كل حال الا يون قناه السيركوي لون يسا خلال لي زانترميديار نعمل لنا غرباز لي زيكول ما باغيين هكا الجناس جينيرالمون لا السيركوي لون خاطر ضعف لان خلال لي زانترميديار السلسله وظيفت تحواج خلال لي مويان تحواج لا سبيسياليزاسيون تحواج لا شين دو فروا لان شو قال سيركوي كور برودكتور كونسوماتور السيركوي كور جينيرالمون يتيلي دي فلاحث خاطر الخضره والفاكهه سون تري بيريسابل دونك الا قال خسران سواطاس دونك الا قال دي لي سيركوي ترو لون سوفون سي السيركوي كور دي ثمورا نفارا لي بي ديفلوبي سان لي مارشي دو غرو لي برودكتور الفلاح نتاعو السلعه لي مارشي دو غرو ياكي لان دي سبيسياليست خدمنا لا ديستريبيسيون اللي سوا لي كونسوماتور نعطيك بانيني خدم لا ترانسفورماسيون اكسيتيرا باغ كونت دي لاغرو اليمونتير دي الصناعه يسوفر بوتشي سوفون السيركوي غزيف خلا لا بوكو دانترميديار خاطر لان خلا يسوفر سي دي غروند كونتيتي دو مارشانديز اي دونك يلاق دي ديستريبيتور سبيسياليزي soit par région, soit représentatif d'une entreprise. Le système est organisé. Et puis, la حاجة اللي نظن commencer شوية, c'est la grande distribution. Les hypermarchés, c'est la centrale d'achat, c'est un grossiste qui joue un rôle important dans les approvisionnements et l'hypermarché خدم le détail. Donc en même temps le gros ou le détail, c'est un modèle américain qui s'est généralisé dans le monde, la grande distribution, et c'est ce qui a permis de stabiliser le commerce. Le commerce est stabilisé. كيف ما شا بروفيسور الدكتور يدرا دانو يقرا قد يسار السلسله كي غادي مرافريد يدرا الدوله نغ ذكرى نتقاموس نا لورغانيزم النظام ديالنا الدوله يعني الحكومه نغ وكاد موسنوني لندينا خاطر كل تسوع فديني مثلا الدوله تخدم تسارتي تاكيم تظفر بريداكيم تظفر بريد النظام يقدر على حسب الحلال السوق خاطر النغار كنا قارن الساس نيكس والسناكين ستوشي على كودو سوتار يعني لوفر الى دوموند الدوله على حسب باكي تخدم يعني سلسله هيك يقدر الدوله الزمر ديالي ماني سوا كنا دينيا ما كدينا بروفيسور قندوزي السلسله كي ساغوس فانتنا تاوزلان الى قادي كان سينا في لي زانترميديار ذن وكرا قد يسار ستسرسي ساكي جوستومون الدوله يعني كاينين ثمزور هو كنا داو سقسي كاينك ايفيكتيفمون نيرد كل ما نروح كان شويه التاريخ الفير سيتادير au début des années 90 يتمرثنا il y a eu une transition brutale, c'est-à-dire un système de distribution publique. On a des textes, les DIMCO, la SOMPAC, etc. C'est un système de distribution publique, d'où là. On a l'économie de marché, donc on a libéré la distribution pour le privé. Les privatisations, surtout des entreprises publiques. Exactement, on a transport كيف يشمل وحريش البريفي الدولة وخارج وحريش الترونسبور la distribution des produits alimentaires etc. يعني التصق حريشين الدولة يجبدي مانيس ومن بعد نقيم ترانزيسيون دونك أمثلة كني مزورة يبانسن إنقورة يبانسن نحلي لا يلمسن دونك لا ترانزيسيون كي مازالت ولو يبان على خطر
لو كونترول ندو لانزيك ولا شيء باسكو نكساكو يعني لي سيستيم كي قيمت كان كشويه عندك كرا لي سيستيم جديد ني البطاطا سيستيم ستابيليزاسيون لي بري كرا يسوفر البطاطا ياكل لي فيوند كي بلونش ايتترا مازال رانتي دا مسود ما جديد ولكن ما نتفدكي كاين ماس كندوزي امريكان c'est un pays libéral, capitaliste, donc ils écrivent la tradition, c'est l'entreprise qui développe son propre système de distribution, la grande distribution, les centrales d'achat, les hypermarchés, même le fabricant, le produit, sont à ta faute dans un hypermarché avec la marque du fabricant, parce qu'il y a des conventions GRSL. Là, c'est carrément la chaîne de valeur qui me donne la production et la distribution. Aïe, la chaîne de valeur qui me donne يتون الفايده كلش دونك هذا يخدم دي زيكونومي ديشال هذا يخدم ديك السد ديال وطاس الفايده ما لقينا يسعى يعني شان كي الكونترول اون بعد عندنا غادي يخدم افيك دي سبيسياليست دون لا غروند ديستريبيسيون عندنا انوس دي بلاتفورم لوجيستيك ما يسعى ان ملتي ناسيونال دونك يسعى دي فيليال بارتو دونك سي كومبلكس السيستيم دي نكونين نيغد دي جديد مازال ونلحق على شغل وسعر ثم زورتي كوبانين ثم قرانين يكزمرنت يعني هذا انت ولا ذي ماركن سنت داخل دو سوبر مارشي غتخدم لو سيستيم دو بروموسيون هاد الساغ الجمره وزن مازال وصاوا شغل كيون سعرها في سنين الدولار ثولا ايفيكتيفمون تو بوزي اون كيسيون انتريسونت وكتقرر انه على السيستيم اللي نزيه اللي ديمكون السيستيم لا سومباك ولكن الدولار ديري ماني سون طونك اكتور دو ريغولاسيون الا اراقب ذو قاعد اما مسافر مساوين مساوين تسوان ما يلي وصبون ما يلي والو يفهم برا القانون لا كاليتي يعني الدوله ديال الا كتفك دي فاسيليتي اون تيرم دانفستيسمون دون لا غروند ديستريبيسيون اي دو انكوراجي اون افال لا فيليير ديال لا ديستريبيسيون اي لورغانيزي داينا ريجن الا كتشم هذيك شم سيستيم دو فاكتوراسيون هذيك شم بزاف لي زامبو ديس هذيك شم الكونترول دي بري de qualité, donc là, il y a un laboratoire dans toutes les wilayas du pays pour contrôler les produits. Un but et tout fabriqué, qui sont importés. Donc, à chaque fois, le dollar qui m'a beaucoup plus le rôle du contrôle et de la régulation. ولكن يعني الرأي والكينيا إلى قول الدولة أتجرب بحريش لا ديستريبيسيون كمانيس أيد باسكو ما نروماركي ثورا نوليا في كوال يعني البطاطا غاتالي ما لقينا الدولة سوفو دي لي شومبر فرواد هنا كاين تجمع افيك السيستيم دي سيفونسيونيس تصوبو د البطاطا دونك ميم ليطا يل بو غاردي يعني اون فاريابل داجوستمون دي بري يعني تجي كان واش مي المسفهم قال يتهم السوق l'économie de marché donc c'est le privé qui est censé développer la distribution et l'État il est censé faire de la régulation et du contrôle. تنميك دي تمسك كذا دوغلا مي خاطر تضرب تاع مسن السوق دي تزوري سكو سنيو تسعنا كدنا عند تجاره فاصي سكفوس الدولة ورا السوق راد علم من افريد راد نجرنا افريد بروفيسور قندوزي دا شو يتسارس الدولة عندها راه ديال مانيس وعندها اتجبد مانيس الدولات سال لا بروميير ميسيون ديال لا ديستريبيسيون سي لا كاليتي سوفر الا قال بنادم مرض الخضره ديال السوق هذه يهلك باغ اكزومبل سي لا كاليتي فو با بريزيرفي لا سونتي دي كونسوماتور تخدم الكونترول كاليتي ميم من تاود يسوفر سيثمون فارا يا ان كونترول كاليتي كي دوني لا بروف على دوان يوكل بور دي دواني دونك سي لا سونتي دو بريزيرفي لا سونتي لي كونسوماتور يتيري ترافيك ديال شي سلعه يبغى السلعه الا قال هذه لي ترافيك وكيد لو رول الدوله تيلي ليدونتيفيكاسيون دي زوبيراتور ونكش من دي السوق الا انزار انواث يفو كي سوا ايدونتيفي خاطر وكانوا تيلي ليدونتيفيكاسيون تظهر الحاجه الا قال السن الانواع الفلكيه ونسي كاع قال الناس لا تراسابيليتي خاطر ان برودوي ماري فاسيل لوزين يسعى لا تراسابيليتي ما داض ان برودوي الكتروميناجي لا قرا يخدم لاكسيدون وخام
Donc ça, c'est la traçabilité, mais il y a un accident, un empoisonnement. Voilà, là, la traçabilité. Le rôle de l'État. Deuxièmement, l'État, la régulation, tout le commerce, c'est une activité comme les autres, il a la concurrence déloyale. ماشي كوميرسون يخلص لي زامبو الناس يدونتيفي هذه يخدم ثمانيات يعني لا كونكورونس ثمانيات سيري ماشي استحيله ماشي ونا هذه ساعه كلش هي وناس كسن كلش من بعد سيرين هات السوق دي مرند نوير بحال دنوا ولا دافيشي البري 100 وايضا كونكورونس دافيشي 90 مي ولا تخلي صار لي زامبو يسال تاع سون فاكتور اكسيتيرا دونك قالت لا كونكورونس ديلويال لاني برودوي كونتر فاسون هذه زنز الحاجه ماشي لا فري مارك سي لا كونتر فاسون دونك واقي سي الكونترول دو ليتا لو رول دو ليتا تيمساريكي كيراق الدوله ديال ريمانيس سينو الكوميرس سي لي ليبر الكوميرس ولا فاديا هذه الزنز ناديا غروسيس نا دومي غروس سي اكتيفيتي ليبر Les prix sont libres, le SWAM c'est libre, c'est l'offre et la demande. La haja, les souffrent, ils sont subventionnés par l'État. D'où la subvention, donc tu contrôles le SWAM à guide par exemple, à Sachivki, 25 dinars, c'est contrôlé par l'État. Mais sinon, le SWAM c'est libre, c'est la concurrence. ولكن إلا قال الولي لا سيتياسيون ثورا لا كونكورونس ديلويال دونك لان كرا خدم نورمالمون سي القانون لان ويض فانا القانون دونك خدم السوام النظام دونك سا بيرتوب لان بو المارشي تنميت ادوار مسموح عند عشير يسفهم دي اخر يكشف دي تمثالت السومه يسوفر نقارض الدولة وقارض ديال ريمانيس بصح ما تكش مدار السوق تصافض ذن وين تيتساغن يتساغيثن مزداق خاطر ما كما دينا بروفيسور قندوزي مال الدوله وديكارا ريمانيس دي السومه نسات دينين عندك يعني يسوفرني تعاون دوله برودوي سيفونسيوني تنجديري في يسوفر النظام مالا كنا قار الاساس اللي بين وسوثر لك يعني تشوشي لوفري لا دوموند اتفضل ذكرى ماشي ذكرى كنت تصن السواعي السومه باين وسي زميران يمزدا يا دار الدوره دينا باللي كتجي مانيس تجي مانيس في التجاره ماشي يعني في كو تمثال التجاره ساعه الحق وكان ديري مانيس وكان عاد في كتراس يسوفار نساف دي السوق دي السلعه خاص ولا ما اما كان دينا تجارتي للي هكا يعني ثلاثه اللي دينا الدوله الساعه الحق وكنا ديري مانيس وكان اثر ثالث ناقص سقف ناقص بلافوني السلعه يسوفار ايفيكتيفمون ثولا تجارتي للي ناغ السوام يسوفر ديال اللي نعم كادينير سون ليبر ولكن سو كونديسيون que la concurrence se déroule dans des conditions parfaites. Le principe de la concurrence sur le marché, effectivement, lorsqu'on est dans l'économie de marché, c'est l'offre et la demande qui déterminent les prix. Le SWAM, c'est-à-dire c'est la confrontation, il y a l'offre et la demande. Il n'est valable cette équation quand les conditions ne sont pas faussées par d'autres conditions déloyales, illégales. Par exemple, la spéculation, l'aihtikar, c'est interdit. Par exemple, appliquer un prix de l'OMC, elle a pénalisé des grandes sociétés multinationales par rapport à l'effet d'éviction prix. C'est-à-dire il y a des sociétés qui appliquent parfois des prix anormalement bas et les concurrences, c'est interdit. Et il y a des prix excessifs qui sont le produit aussi de la spéculation, c'est interdit. Donc une fois, les conditions, la transparence, l'information circule convenablement, il y a de l'information, il y a de la transparence, les impôts, la facture, la traçabilité, la qualité, il y a le prix de l'offre et de la demande. Mais le problème, il est difficile de parler de
d'un prix qui est le résultat de la confrontation entre l'offre et la demande. Et le mouchkil des Mourthenna, c'est que les conditions de concurrence elles ne sont pas réunies réellement. Et il y a de la concurrence déloyale. ماذا قال لي يتخلص الكراء يتخلص لي زامبو يتخلص يخدم يتخلص تريسيتي يتخلص كلش يون يتخلصها سي با لا ميم شوز يون لوزين يخدم دون لافورميل يفابريكي il y a des usines carrément qui travaillent dans l'informel, ils ne sont même pas déclarés. On m'a dit que la concurrence est donc il n'y a pas de concurrence saine sur le marché. C'est pour cette raison qu'il y a ce qu'on appelle la marge de fluctuation des prix. Il y a le prix plafonné, le prix plancher. Oui, il y a même le coût de revient. Il y a la concurrence qui est salaire royal. Il y a la salaire des prix aussi. Parce que la spéculation est parce que tu es dans une position de monopole. Le monopole est interdit. Les positions donc là, toujours et la régulation et le contrôle non seulement de la qualité, de la santé, mais aussi des prix aussi. Il y a la protection du consommateur même par rapport au prix. Qui profiter les consommateurs. Donc il y a la concurrence déloyale, les monopoles, la spéculation, il y a le canon. Donc il y a les choses. Donc l'État il est toujours là. ولا يثمر يتقدمون يعني يكتبان هذا مسايقي l'économie libérale يعني l'État تولي تكونترولي ماشي غتفيكسي البريسيون تزنزرا كخاطئ مي ماذا قلنا سوا من عندنا ثلاث وكشي من هنا لا ليبرتي دو لا كونكورونس ولا الدوله غتنترفيني. أيضا فينا دي مسألة كي النسوة دي تمورسنا ثقراكي ولا ما يعني لن يسوفر هذا المثل كان يسوفر نتفلحت سلوينتي ودا ند باللي اسكو ساكن نستعرض نعمل زمان ديني نحل دازن 25 مليار دولار اللي سوفر نتفلحت سمسا حريشه كاين نتفلحت يبوثني ديال الرزاق نتمورسنا رغلا ثلا نسواريت بصح سوما مقرط يكون وين مسناوني دي قارن بلي كمال تقوى رغلا صوبون دو السوام يمورتنا سكوسنا كي سينا سكوسنا كي عدم لا رغلا بصح يسوف البازيتنا كنا لا ايه كيف بروفيسور قندوزينا معتعش يشوف راقي فلاح لي برودوي اغريكول يثمرتنا ثلا حاجه شوز بارتيكولير لان كلا الولايات سعنا نكسيدون برودكسيون سعنا الغلا مقرف في الولايات النظام باغ اكزومبل البطاطا لان 4 5 الولايات سعنا اون برودكسيون دو بوم دو تير البطاطا على ثخيلا في الولايات النظام دونك لا برودكسيون اون اكسيدون من كلا الولايات تروح au niveau national. Donc il a les intermédiaires, donc c'est des intermédiaires qui interviennent et que les produits agricoles il est libre. Il y a un intermédiaire en cours de saison. Et donc des fois la différence entre Souma et soit c'est une soit c'est un insaan des souks, c'est une différence énorme. Les intermédiaires يكشمن دي السلسله ياكي لي برودوي اغريكول سبب فايض خاطر ما كاين البطاطا ثغلا كاين همزوا افلاحنا كاين باسكو كيلو فيها غير كاين كيلو فيها غير ونا سيدي قرعنا سيدي كسن وكاين غفور قيمه كنيه وكاين خاطر المثل تساد سواد سوفيرا ساورات وسيوضنيه راه كتخلص غير سيدي بوين بصح واش وني كزبرنا ديني اذنك كيزبا ولا رغوري زنزغت السومه معقولا دا ام كيزمر دوره ديال ايمانيسنا يوكلني لي زانترميدير كفايه تسمسا هذاك كلوا اديفان ذا شو درخ الماينس ايوا كي لا سوليسيون ثلا دون سيرتان ولايات لا سي لي مارشي دو كرو دونك يفلاحن هذا وين السلعه نسن sur les marchés de gros et les commerçants, les entreprises, c'est le marché de gros. Donc, d'où là,
تراقب لي مارشي دكرو، خاطر هذه الفلاح ماشي يوني فلاحي قلال، لان 200 100 اكثر. دونك ils sont tellement nombreux. Il a قاد زنزن دي لي مارشي دكرو. لي مارشي دكرو c'est un espace organisé. Il est contrôlé par les pouvoirs publics. Même السلعة راكش معرضيننا، السوفة راكش معرضيننا، ils sont contrôlés. Et donc, utiliser le trafic de la qualité, de summa, de la quantité. Et puis, le marché sera régulé régulièrement. Mais quand l'organisation des produits agricoles, c'est un peu anarchique. La pomme de terre, la batata, تداون سوا السوف تصاوضها تيزوزو 7000 تروح رواها 8000 تقيم ديك سمتين 2000. Il y a une différence entre les wilayas. L'un les raisons على كل حال, mais ce n'est pas tout à fait organisé. Et là, quand les marchés de gros, comme ça existe dans d'autres pays, le marché de gros stabilise l'offre de produits agricoles. سقسي محمد عشير خاطر فوالا قادر تجاوب. ايه سي لا ميم شوز. سيتادير ما تفض السردين يلحق 110,000 يلحق 120 إلى وين دا يسوى 90 80. يعني كيني بيرسونالمون جو مسوي رابروشي ان بو دو يعني قربار وكي نهضر حواتنا كي ناس نهضر لانك السردين يتنوزون لك باغ اكزومبل لا ماجوريتي يعني les quantités c'est un certificat sanitaire. Alors que la loi oblige les armateurs نيما داوين سلعان سنة تسلسنا البور إلا كان ما تعدل في الفيديو وهنا قاعدين على الفيتيرينير باش داوين سيرتيفيكا سانيتير. داوين تسلع بليك سرديني وصحة ويهل كارا ونتيجة. Alors que il est وسعارة أرنو ياس أفتنا في الوحدة تفضل مازال زنوزوين. غاتو باش يتفاهم كلا ريغولاسيون تيسنات الا يون الارماتور يبغى دياونا الولايه تاع السردين خاطر دينا الا يبغى دار الولايه نيال البورني وثنت باش هذا يغادي يتاول دونك كيسكي يعني ريغولاسيون كيسكي زمر يديرون بان سي لوفر لا دوموند يدي كان البرياكي 110,000 سمحك شوف فكينك قالت شي وين كان خاطر ودك يروح هكا زنوزون السردين وكان يتساونا كان كيساع تيفلوكين فوافار لا اسم يون نظام تاع جفاديس السومه باش تيزيزن زيونا روحنا دعونا سيزن صام زوغ سقارنا ولا لاكري ماشي لاكري مسقارنا كني شغل ما كني مسقارنا 8 في كوريون هذا حسيني صام زوغيس وين من بعد بلوز افرا وين كان السومه مقرض وين تيزن جاب دراك لي زونشير سي لي زونشير ماشي ذا فرح ماشي ذا فرح صام زوغ ولا دي ولكن با بيرتوربي المارشي هي كيسمحك هي كي ذاني لاندي القانون ما فاي القانون فاي القانون الدنيا الا السلعه كما راه تروح القانون السلعه كما راه تروح للبحر اتكشم يعني اليوم ممكن دالان لي فيتيرينير فلان سبيسيالمون يسينا هذا انجسترين لي كونتيتي هذا فاكتورين ايتترا زين في كان سيرتيفيكا سانيتير ومع هذا الفور البروبليم ناك يديروح ما ديروح يوني يعني البورنير تروايض باش دياوي لي كونتيتيني باش يتصب على سوماني غثر ناثوث كاريمون دونك دايما وقف كان ذا مذيا يعني باش ديني لا ريغولاسيون دو ليتا سي تري امبورطون. ام كي زمان تشم دورات نقيم دي نقطه كاين السردين خاطر هذا راك فلاس مدن دي تودار تمورتنا ام كي زمان الدوره ديال ريمانيس خاصو الى ما نزرا بليك دولة كاع لي ماس ديال سوا نو الدولة ديال ريمانيس تمزورو في دو امبوزي يعني لي نورم يعني لي نورم سانيتير يدو امبوزي لا تراسابيليتي لق سردينين الحوثني هاديك شم قوم كان يخدمان سبيسيالمون شغلاكي قبل ما يروح على السوق يعني ياس لان لي زارماتور من لي زارماتور لان ويتش كاين وما هي دي زانترميديير كي نو ريان افوار افيك لا بروفيسيون لا بيش انت فض لو ثني لي سمسار لو ثني غوغالن يعني ومن بعد افيك لي ريزو كيلتيس على الانتيريور ايتترا وغالن لو ثني يعني كيخدمن اكس ديكين يخدمنا الراينسن يعني يسوق كاين انسان. Donc, c'est pour ça que toujours le contrôle, la régulation de l'État, c'est très important. Mais dès qu'il y a une régulation, donc, on a par exemple,
البور روياض هذه زرب بلادي ثياوي اون توت سيكوريتي سورا با اغريسي يزمر هذه الزنزي تيتا دونك هذه اللي هاتي ديجا هو كيستني اكزومبل كاين الور لا ومن بعد اللي يعني تروح انت وانت ساردين ميم لا بيريود اللي هي تفرورو ايتترا دونك يا بليزيور شوز عندها سي لا ريغولاسيون دو ليتا كي دوا تيتر يعني الا قاتيلي قلنا الا قاتيلي قلنا وكي في سنات يقدر لا فيبل اسوسي اون تيرم دو ريغولاسيون تو فير ساردين تنوزويا في الوحده نجمر ذات سيزير تو فير ساردين سون سيرتيفيكا سانيتير نجمر ذات سيزير فوالا دونك تو سا ومن بعد il faut généraliser ça في لي برودوي نيرونت هاكو لي برودوي اما الخضره اما الفاكهه دونك هاكا كيت الحواس دونك il faut que la régulation من مثل la régulation on définit les règles de la concurrence on بعد effectivement il y a le prix il y a l'offre et la demande mais tant que les conditions ne sont pas réunies إلا قال يونا ديزنج 200,000 سردين ومن بعد يديني لوفر لا دوموند خاطي لي كونديسيون سون با اونكور ريوني باش يجوستيفي لوفر لا دوموند اش ماني دير هاد ريوني لي كونديسيون دو كونكورونس بارفيت دينا تسمح سا سي لوفر لا دوموند مي طون كي نو سون با ريوني دونك لو مارشي اي فوسي لا يعني الخصاص الى الخصاص ديال المارشي راجوتو اصلا نير دي تزوره toute une partie de la distribution et de l'économie il est dans l'informel c'est-à-dire نوار l'informel يكون بعد خاطر جدي فكا دوار خاطر بروفيسور جندوزي لا بالليك در السواق كاين الجمله نهار لي كرو ديالنا يزمر ديال مانيس دوره ديال زواره وقبل ما تدخل للسواق النيفان يا درا دا شو يدلساس دا شو اكسجان وكذا كيف فلاحن او كذا كدي تساوي سرعان سنر السواق الجمله هادشي نسيت زواره خاطر كاينين كوني ونساويرا عطاس نربح عطاس لا مارج امشي يخدمني وكني سوماني ثام زواروث ديال الكرو ايوا كان سيري السومه معقول ما المقول غارسين يخدموا فلاح انا وين يخسر دياس ايوا كان هكديني دي السوق الجمله البطاطا 25 دينار ندير مثل اي غير ماشي 30 اي غير ماشي 40 اي غير ماشي 15 ذا شو كتجان الفلاح انا وكذاك الديكار كيما نسم وقبل ما تدفع البطاطا انا يسوفر لي ظن السواق دي السوق الجمله امشي نزمر ان الساسه مزوارون يسوما اي تفكرني اكزومبل يعني دايني ولا قلنا ادفع سلعه اللي تبحيرث ديجون البطاطا الدلان الطوماطيش شنو كيهوال ادفع هادي ياوض على سوق الكرو ما الا عندي لا سوق الكرو ديال واردين اثاغون وبعدين تمسفهمنا فاش شحال في الوحده كيلا في 3 الصباح هذه واحد ياكل كومياني سيف كسومي كوميا من 100 كومياني ثنيا السومه ومن بعد هذه عاود شنو يعاود البيع ويا داخل السوق داخل شنو يعاود البيع ويا ثنيا ومن بعد هنا ثنيا هنا يزنزني لي كروسيست لي كروسيست مشطوح انا خاطر لان وداك ديال واش كاميو هذه فرقك يثمديتي لي بتي كوميرسوني قلال دونك لو بري مراد ديماري في بحيرث اما لما تحنوتني الخضره الا اللي تدارت الا اللي في مدينه يعدد ديجا في 3-4 لي زانترميديير دونك هادي فاد البطاطا نا طوماطيش سوالف نا 100 دوري في بحيرث سورتو اشكي لون القليع هذا وضع 3000 4000 يعني غير الديطاي دونك انا نقبل لك لا مارش داكين سي لي زانترميديير ماشي دا فلاح حنا دونك دايما لا ريغولاسيون الى قاتيلي il faut c'est-à-dire même داخل المارشي دو كروني خاطر المارشي دو كرو كاينين كيف كاس ان اسباس تخلص الكرا ديالو هادي يشم وكاميو غادي يخلص وين يسال لي بوكس داخل نيزنوز غادي يخلص مي اون مان دينا غيا دي زانترميديير تا غنسلع سي كوميرس عاود ناس وقبل ما تمشي مال السوق وقبل هذه ناوبس تليفون لا تساويل ولا تساويل دونك فوالا دونك طونك اون نا با ريغولي اون نا با كونترولي لي زانترميديير كي غادي تكشمني في الماس البري توجور هذا وضع غلاي يعني الكونسوماتور فينال ومن بعد تحنوتني تدارت تمثيل تساوي لف في كيلو وين يبغي تدا فينا كنيس يبوني بو 2000 ويظني غيقوني كوميان يبغي بالك 2000 في كيلو تفضل فلاحني راه كاينين كشوف عرفتي اللي في بحير 100 دورو هادف الو كتلحق 5000 دونك فوالا ان بو دونك دايما داكيا سي توجور لا كيسيون لا ريغولاسيون ايمي لا ريغولاسيون كثيرين هادشي افيك لي نورم سيتادير سورا السوق الكرون الخضره ماشي كان تخمض لونكار تخمض لي بوكس تخمض الباركينغ تاع حانوت القهوه غادي
Non, il a des professionnels, c'est des plateformes, il faut une chaîne de farwa داخل, il a une chaîne de distribution داخل, c'est-à-dire il a يعني الكاين des charges. بوذا يفتح المشوار لاقي il a quand même de façon à sélectionner des grands distributeurs, يعني des professionnels, وكان même الدولة يسهل يعني تراقب ويجي. مي ماذا قلنا؟ ام كيف نتاعس بروفيسور قندوزي لي زانترميديير هاكي يا داري قاز اديرينا كو ديكلاري قاز سؤال تصريح نجارا روجيس كوميرس نغ خاطر كان مدو على الانفورمال امورا مقران ديسان دوي كادو السينار الدوره والتسينان تساوي ساعني صور ديالنا نروحوا زوين ساردين ولا شو نيك تاع السلعه هذا السلعه يعني الباطو يورثيون يعاود البيع يعاود سيويض وزرنا كانوا غيسوفر يسون ميم با يسمصرنا كيف ديت فلاح ميم ذي الكوميرساكي لا فيوند اكسوم لي فيوند روج لي فيوند بلانش. Il faut des intermédiaires qui doivent avoir leur juste commerce. خاطر هذه الفلاح الثورة حاشا فلاح qui est connu par la chambre de l'agriculture. Le commerçant, le détaillant, il a leur juste commerce. Mais les intermédiaires نظن صانع كوا تاع زنوزون. زمادنيون سين 3-4 هذه السلسلة ني. Donc il faut la traçabilité لا قوي كذا خم la distribution يسوفر الفلاح إلا قد صان كوا pour pouvoir les identifier. أضخم المارشي دو غرام كيسنيوا لي بري سون ليبر ليسونسيال لي سون ايدونتيفي ولكن تيلي لاكتيفيتي ريغولي خاطر ثورا يا بوكو دو سبيكولاسيون بوكو دو سبيكولاسيون سي الولايه راه يفسنا كي قوان يفسني ولكن جارو فلاحني تيزوفون تي بحير فما بودر فردات نغار تمدين تا كدينا محمد عشير يفسنا كاين قوان وزراره دنويثن وبصح مال الدوره الزراره دنويثن ساعنا روجيست كوميرسان يعني التسريح ديال درا الدوره الزماره سنديني راه قد تخلص نتا في زار راه قد الا كروالنا اخذ مني ولكن السومه التسريح راس واطاس الا شغل لاقي ستادي ثورة ساعنا لا رجت كوميرس لا سوليسيون نظام ثمورا الفراث لا سي سيستيم كوبيراتيف يفلاحنا تخمم ان كوبيراتيف دو ديستريبيسيون يمنسن ما وقاعد يخدم البطاطا وحسن وقاعد يخدم الطوماطيش وحسن وقاعد يخدم الزروديه وحسن. دونك لا كوبيراتيف نتا راه زنزن ذي السوق يسوفرني يفلاحن هكاكي لا كوبيراتيف ساعه التيتر الناس اللي كري باراك نوطاريي ذي فلاحن كي سون كوبيراتور لو ني سون مون الناس زنزن سلعه قالنا ما نسوي فوالا لو ني زنزن ما نسن اي بي سون المعاونه البنكار لا كوبيراتيف زعما سون الكريديت بنكار زعما سون لاسيورونس فلاحن زعما سون شومبر فرواد يمنسن. Donc la coopérative est une solution. Il y a le canon d'agir les coopératives. زمرنا تستابيليزن الكوميرس لي برودوي اغريكول سي السيستم كوبيراتيف. وانا نفلح في سنتير اللي كان يدينا بليك اثنا تهديني وكان سيغار زات ما كنضنيض اسك كنت كوني تشوف فلاح اسك نلحق سود من القانون ايوا كنا ديزنس العينيس ماشي ارمي في كاس السوق لي زانترميديير لا كوبيراتيف لا ميور سوليسيون دونك مارشي دو غرو لي كوبيراتيف زيك لا سيستم قال لي كابسياس لا شي كوبيراتيف فلاح نسعنا الوقت نسعنا فني لا كوميرسياليزاسيون ما يسعى لا كونتيتي مقرث النص يروح في ثقار خاطي لا كابسياس تساعد كلش. دونك يفو ريفنير او سيستيم كوبيراتيف سي دي لي كوبيراتيف ني فلاحن سون لي مويان اي سون اورغانيزي زمرنا الزنزان زمرنا ميم ليكسبورطاسيون زمرنا ديكسبورتي سي لا كاليتي العاليه زمرنا ديكسبورتين زعما سون المعاونات الدوله لي زورغانيزم ديتا تنعاونن. Il me semble la solution, c'est que les marchés de gros parce qu'il faut un espace pour réguler tout ça. Effectivement, je rejoins parfaitement professeur Gandouzi. Les coopératives, c'est très important. أين أخطر في اللحمة وحدش يضعف ويزمير لا يعني surtout ماذا قلنا الغلاني دي سوفار زمرات بيريمي رابيدمون دونك مسكين سمير ديرو هذه اللي كيدير نغستيط
يمكن تاع البحير ثورة ستيط هذه روح هذه ولي ستيط تي بحير خلينا الوقت يا محمد وي ماشي تاع سيريال لا بصح مي توك لا خو فلاح يتوك لا خو فلاح توجور فلاح يتوك لا خاطر فلاح تبرد الغلا غير لقاتي زوج تاع مراكل دونك تي برادي هاك اللي كراس السومه تيرحم ومن بعد واذا الوغ كو لي كوبيراتيف افيكتيفمون يجمع دونك الفلاح دون لا بين فيليير دون الميم برودوي ça donne de la force. Le problème, l'émiettement de la distribution est mauvais. L'émiettement c'est-à-dire que les petits détaillants c'est mauvais. Au flash, même direct. On a aussi même distributeur. Il y a le système coopératif. Il y a les coopératives, même des mutuelles d'assurance. Et où il y a la distribution seule, les mutuelles, il faut créer des mutuelles, créer des coopératives, mais aussi en parallèle, parce que c'est l'agriculture industrielle à grande échelle, surtout dans le Sahara. هنا إلا الدولة دايرة فوسيس تخدم دي سونترال داشا أغريكول تخدم دي غروند شومبر فاروا دو ستوكاج وإلا الدولة تشمع فوسيس ماشي تينا أقلا ليبرال داو تشمع الدولة نو الدولة إلا سي ان موين دو ريغولاسيون للدولة il peut casser les prix il peut réguler les prix il peut approvisionner davantage le marché malgré يخص bien sûr le privé هذه le privé avec la grande distribution avec des centrales d'achat des plateformes et so on mais il a les coopératives aussi surtout la petite agriculture de montagne باش انا كل ويد يزنوجونا يفكينا ويد يزنوجونا ثممت ويد يزنوجونا يعني لافيون داكي بلونش ايتترا إلها sont des coopératives parce que ça aide à mutualiser les efforts des agriculteurs يعني داين ريجن يعني هذا حرفا ولا نثني في الانتيرين سن يعني il faut y aller vers l'organisation tout à l'heure هذه المنظومه منظومة التوزيع c'est ça il faut organiser la distribution que ce soit par le canal solidaire c'est des coopératives le canal public الدولة non le canal privé c'est l'investissement privé تنمية لغة القرارة تص الوقت قرب ديجا تسفونوفا هاد نغال في مسألة اسميس يسوفر مسادة في الفلاح مسادة في السردين تقاريكين تبند دي ثمورتنا سمانة ستالوف الزيت انت ولا ستالوفت ولا ستالوفت اسلواتي ودا ستيماديس يعني كاينين ساعه نزيك تورا غادي تشوفوا تستلوزينا في كلاندين تكبانين دي ثمورتنا يزمر غيقيد ارما ثلاثه وقور رغاشي روح انت الزرن وتساوين 10 فيديو تساوينا ومن بعد السومه ثوري ما تمقرض المخزوني لا ما تورد ما تروح دار الطحونه ولاش والسومه ترنا ايش السباي باي وكيست ان ديسفونكسيونمون خاطر الزيت سي ان بري سوبفونسيوني بار ليطا الزيت 5 لترات 60000 600 دينار سي سوبفونسيوني بار ليطا الا ثورا ضاغ اللي قلان لا سوليسيون زمرات اللي تسهل هي لا ديفيرونس انتر لو بري سوما ما تفا الزيت سيلوزين لو بري سورتي يوزين هاكو السومه سوا زنوزون كوميرسيين دونك لا مارج ثوال تطحث دونك لا مارج اي كوميرسيين تطحث دونك فغينا لا فاكتورين خاطر لا فاكتوراسيون تمسك لا فاكتوراسيون امك كوميرسون يسار حق ويتسار بلا لا فاكتور ديال بلا لا فاكتور يسار الحق ولكن الا اغفل النظام مثلي الفذانس تطحث خلا 5 دينار يتفيدون كوميرسون مالا ديال زيتاكيس لا فاكتور الشيفر دافير نيس ديالي اوري تخلص ثفزرت لا يثفزرت قالناس لا تاكس سو لاكتيفيتي بروفيسيونيل تخلص على حساب الشيفر دافير دونك مالا زيتاكيس سارا لا مارج كوميرسيال تضحيث الكوميرسون n'a pas intérêt هذه فاكتوري خاطر شيفر دافير نساد ديالي دونك هذه خلات بزاف دونك خلا كوميرسيين وفانا تخمم شغل لاكي وفانا نزيد ثورا خاطر الفيدين سن تضحث ساعه الحق ولكن يكونوا زنوز غار الزيت وتيتساغروا تزنوز غار ساعه الحق نو وشار الحق يساع ان كوميرسون يساع كوادريس يساع لا ريجستر كوميرسينس
يسار الحق ادي وين يسيا تيزاز خاطر سمحي واحد العشيه اما كنسمح كان كواورتو راه دي فاران السير كانوا تيداو تا ما كاين ما فيهاش ما ولاش ولاش الفايده ديس كاين ولاش يعني احتمال تيداوي ايوا كنا تزنزا الخساره ماشي الخساره زعما بحال شي طاح ريس يا دار كوميرسيون تاجر ومثل كدوله ريجيس كوميرس يسار الحق ديالو كان يستهوان غير قد ياوي اين حوايج يمزدا ثم زواروث يسار الحق خاطر مرض الفغي ماذا القهوه راه تصوض الى قيد في لا فاكتور تلقى يعني ثمولا يعني يسعن هذا مسا ونفي غير برا القانون كي يعني ما ان دينار دوغ الحاجه بون ان دينار دينار ولا ماشي يشوف الزبر ولاش ولكن ما 5 دينار دينار الى هذه فاكتوري تلقى تمزو في سلعه في لا مارج اين ثموراني راني ميم ذاكي زمر دالان برودوي كيدو انه جوايض غراتوي ديال البروموسيونال ارجع انا تحنوت تنزيد كان كيسا طاسي سوفا يتسوي الفايده ديال باسكو هي il y a un rôle social aussi pour le commerçant. Enfin, il y a une responsabilité, je veux dire, une responsabilité sociale. Il y a une responsabilité économique. Oui, d'accord. Mais d'accord, حسب خلق لا فاكتور. ولا ذا شو دا يونيو اللي قال كان يعني عند الفرق المشكل il y a eu une augmentation du prix de départ d'usine. 56,000 و 59,000 إلا قديها غير ثما في الشغلة أين ثولية بون ثني ذيك ولي فابريكو la quantité نزيد نخدم في مورثنا il peut couvrir 300% du besoin national. يوم كان البرودكتور واحد كيقال je peux couvrir 140% et les stocks sont pleins. Oui d'accord. Mais أسماك النير دايما قلنا ولاش المنظومة لورغانيزاسيون إلا قاسم يسولين لي بري على لوزين إلا قال مش فاهمنا بك لي ديستريبيوتور اكسكلوزيفين شي ساعة كيف مناظرين تمورثنا أدولا هذا الفرق نتاعكم شوية لا مارج و6 جدار 7 دينار ولا 5 دينار كان بور لو ديتايون يعني هذه شنو الفن لا فاكتوراسيون كاع اما ماشي شنو الفن نورمال القانون الا قات سيدي دونك صافي ديريكتومون ديكوراجي لي جون لي كوميرسون يقارن وتوزغار قارو يفلاس دونك دايما il y a toujours la régulation, il y a toujours la chaîne سلسلة كاع يا خاطر فين يولي السومه خاطر يولي ترونسبور الانترناسيونال يولي اكو يعني الفريق ماريتيم يولي كوفيد ميم لا ماتيير بروميير تولي ايتترا دونك داكير il a il faut une organisation de la distribution et une organisation du commerce en Algérie. Il faut pas d'une manière excessive, on n'a pas encore un système de distribution organisé. يعني سوا والي سي ثمورتنا مازال لا ترانزيسيون زاد شو نبغى يعني سي ان غران بروبليم سي ليميتمون دو لا ديستريبيسيون un chiffre je l'ai retenu tout à l'heure le ministère du commerce ديجا نساعة غازال 1,200,000 تخبانين في مزيانين كاع 2020 اش قارن يا يو 361,000 nouvelle inscription au registre du commerce. Mais les choses sont 98%, c'est le commerce. Donc l'émiettement du commerce. Vous dites ça, voilà, aussi, c'est pas avec l'émiettement du commerce qu'on peut réguler et organiser. أدخل تحانوس رقم ما زرا ما تحانوس إني أتيري تقوم كان يديس حوايجني مزداغ ماشي غتاخذ 4-5 طحونة كيف زوج كيف فوالا دونك ميم اكو يعني لا مونتاليتي غادي يبنوا لي يبنوا كوبيراتيف دو باتيمون ان بروجي ميم لي بروجي ديتا يروحوا دي كراج Qu'est-ce que c'est que ça? C'est-à-dire des espaces, même la conception, que ce soit dans les projets de construction publique, des logements, dans le privé, des locaux de 16 mètres carrés, 20 mètres, alors que voilà, c'est la grande distribution, c'est des espaces de commerce, les surfaces, les grandes surfaces, c'est des grandes surfaces, l'émiettement, la facturation, les impôts, le contrôle, c'est vrai, la petite distribution, mais la caractéristique à 99%. la petite distribution. بروفيسور قندوزي يا دار دو غورنا كو كيفيد نمسالي تسجل غاشي ادرولن سي سوق نصيف هذا روح لنا لانفورمال نا طمعني مقران
السنين كيمياء ضروره في الدوله وتخلي صغارها فيها بزاف تصرف على الدورو باش تربحها 100 دورو ذا شو جان امور مقران في كادو سلوين تيوزا سندير لي الحساب يار 6000 10,000 مليار دينار يجرحون دي سوق لان دي سوق بصح فغانا فوس الدوله مع الناس الدوله وتستفيد استفزاز وتستفيد سوء النظام يقدر يقول لك كي جنراسيون هادرولن نافال نربحنا تفانا في القانون دي السين خطر ثلا دي ثمورثنا ثلا لا بيروقراسي وني يخدم القانون وني ترسبكتي لا ريغلمونطاسيون ديال الخدمه ينس دي فوا يتسعوا لي بروبليم دي مقرانين دونك تفان دي فوا سي السيكتور فورمال تروح على الانفورمال يشونج داكتيفيتي الا نويض الطمع وتخلصنا لي زامبو يصور دي نسن مكوساند مكوغالن ونحصارها السيكتور انفورمال ماشي حاشا ديال الكوميرسي الا دون دوت دومين ديال الباتيمون الا ديال دوت زاكتيفيتي الا اي بي ثمورثنا مالوريزمون لا برودكسيون في القصخيلا نتوشد في لامبورطاسيون لان الخلا يسوفاد كش من لامبورطاسيون سوا لي ماتير برمير لي برودوي فيني تروحون على كونسوماسيون دونك طونك مازال لامبورطاسيون كي دومين طونك مازال لي سوردين اور صادير فانا في البنكه السيكتور انفورمال va se porter bien. محمد شوف غادي Oui, effectivement, l'informel, مثوالير يعني يخدم لا شين لا بوست صبح ثمدي باش داوين ترجع لاتونسيون 30 مليون 40 مليون 50 مليون ولا شي صوردين خاطر البيرون دو لا بنك d'Algérie دو ديسمبر 2020 قالوا البيرون دو لا بنك d'Algérie les liquidités bancaires étaient à environ 600 milliards de dinars. Il était déjà 472 milliards de dinars novembre 2020. En parallèle, dans le compte monnaie fiduciaire, il y a un sort de monnaie fiduciaire, ça dépasse les 6 000 milliards. Et donc, bien sûr, la majorité de la monnaie fiduciaire, il y a un fous, c'est-à-dire il circule hors circuit bancaire et postal. Donc, qui a essayé l'économie informelle تشافي ياخذ من الرئيس يتلمسها 10 مليار 10,000 مليار دينار ماشي دروس هذا دونك ما فكرت يعني اشتكيك دي ترانزاكسيون انفورميل دونك ما تفض يعني راسيون دو موين دو اسني 20% هذا روحنا لي زامبو خزر شحال يعني خزانه الدوله اون تيرم دو مونكا غاني اون فيسكاليتي ارنوياس يعني ما لاني صوردين ذي البنكات ils vont servir comme crédit aux banques, aux entreprises. Ils vont bénir des crédits. Donc, il y a une aisance financière. Donc, utiliser le blocage de l'activité économique. C'est l'argent, c'est le nerf de la guerre. L'argent, c'est-à-dire les banques sont au centre de l'activité économique. Mais là, il y a un problème de liquidité bancaire. Et dans des postes, parce que l'informel, ils prennent soit donc, il y a comment intégrer progressivement et faire de l'inclusion, l'inclusion financière et la bancarisation, et faire aussi l'inclusion pour toutes ces activités. Et de là, tant qu'aussi on est dans l'émiettement, il y a des petits opérateurs économiques. Il y a 15 000 transporteurs. شو ثي 15 000 ترونسبورتور ويون لا لينا صافي 10 انسان اللي كيساعدنا رقص قرقبنيت ومن بعد اسمي روح نسنفكن المعاونين دولا 3 مليون وفان بلي 5 ميل كان يكسع الكواغ شحال لقيت ومن بعد روح داوين وفان بلي شحال يخدم من بلا الكواغ دونك فما تولى دونك 30% ساعنا الكواغ بلوتو 70% ساعنا الكواغ دونك ذا نشتاقي Donc il faut vraiment une organisation de l'économie en Algérie. Il y a un قاعد في مسالين تذمسان دي المرتنا اما قحريش بخلق لا برودكسيون نا قحريش لا ديستريبيسيون. تنمية محمد عشير قال تيمو بمساله دي دقيقه كان تقال الجوهر عروج تكفى نوفا علميه دقيقه الجوهر اسحبي فيري في مسادري لا بروتيكسيون دو كونسوماتور يقدر يسعى فوسي وكني هذه السمساوي دي السوق les associations des consommateurs jouent un rôle important. دي دقيقه كان jouent un rôle important خاطر
ils aident les pouvoirs publics. Les pouvoirs publics doivent aider les associations de consommateurs. L'association de consommateurs, c'est un rapport de force, il y a le système de commercial, et les consommateurs doivent défendre leurs intérêts, soit à le soin, soit à la santé, la protection de la santé, soit à la spéculation. Et donc, il me semble, la mobilisation, la sensibilisation des consommateurs. Le comportement d'achat il قاعد يبدل. ولا يعني ذا ماشي كخدم وزايري كيتشاغل في الاسواق فوالا فهذا هو خاطر ميم لو بتي كوميرسا يعني هذا سنوس اسنار مليح خاطر اثنين باراليل اون ديفلوب لو اي كوميرس يعني لا فونت اون لين الكترونيك كوميرس الكترونيك دونك يون سو سمارت فون هذه كوماندي غادي هو سلعه الناس تدور دونك اش تاكي يعني الحاجه العاليه يفو ديفلوبي لو كوميرس الكترونيك سورتو البايمون الكترونيك اوسي باش نسلق شويه لي ترانزاكسيون انفورميل خاطر السيستم سي دي بلاتفورم نوميريك تي دايره يونجسترين كلش اما لو بري اما لا فونت اما لو فوندور اما لاشتور. ثاني يعطيك الصحه دكتور محمد عاشر ناس الماد دي سداويث مول المعلومات يزون ناس الماد تدامسا بروفيسور ابراهيم قندوزي ولا الشينيا تنمير سداويث مول المعلومات يزون تنمير تفانا كيكو يدنا ما كيتي مرناكي ساعه وقت كفاره خاطر مازال تصل تمثال النظام هاد المساله فلاس ندير نوافي يدون السنين كان إيوا كذا كي يجزن وزون يعني ذي رمضان كي أضرح من الشط الجزائريين خطر ماشي رغاشياك وزمرنا داغن سلسوا ما كاين سوالي تورا ذي السوق تلميذ دي سيد وميم دوسال تلميذ تربع تكنيك سودوي سبع تلفزيون الجزائر تلميذ صبرنا ديالنا غير سكريبتانا سكيم تلميذ الجوهر الروج إدي سوفان النوفا جاكم ديالنا الخير ارتميت ما يفربي